السلام عليكم. خمسة. قضية الزوجة هذه، السلام عليكم، هذه قضية الزوجة هذه أنا في الفيسبوك كنا نشوفوا تاع بونيف، وحدين les gens كانوا فايتين لقاو زوج حمير، أنا لقيت 10 في المقطوعة. وريهم. وري ولا جينا هنا، ها واحد، ها زوج، ها واحد، ثلاثة. هذا حمار، لا بالكم خروف ولا قادرين تبلعطونا تقولوا لنا خروف. عندك أنا في البورصة مانيش باين نجبد. ها ولا اثنين، ها شوف. بغيت تسقسي صافي نعاس مرقاز عندنا ما حمير. نعاس عند نعاس. راكم شابعين حمير الشعب الجزائري. نعاس راك شبعان، شوف نعاس راك شبعان. راكم شابعين حمير. الله لطيف. وشي على فلان وشي. والله مرقاز راه يسمع ماشي باطل، يسمع في رمضان نعاس. والله ماشي باطل. والنعاس هذه قلت لك قال لك انت شاف مني في كيدو. مشكلة والله الله المستعان. ولا ثاني عندك لا ثاني كويسة ثاني منا. الله اكبر، عندك وين كويسة. وهذا الحمار هذا اللحم تاعه، انا نقول لكم وين راه يدور، راه يدور في ال marché تاع كميم، marché تاع مدينة جديدة، marché تاع الحمري، و marché تاع بلونتير. سنواري. سنواري. هادو 5 احياء شعبية راه يدور فيهم، هاد الصوالح يدمروهم غير في احياء شعبية وين كاين طوابل تاع الفوضى في المارشيات. تما يا دمر، طحن ودمر. الشعب ثاني يكون شوية واعي. نشرو على بوشي مقيو كاع، نشرو في الدجاج مطوابل، نشرو في الحوت مطوابل، نشرو في هذا خلص المرض. عندك بلاصة، شوف بلاصة كي دايرة حين، سبحان الله. قول بلي هذه اليوم le 17، هذه le 17 تقولوا قديمة ولا هذه le 17 افريل 2022. 2022. منظر كي يخسروا بحينك. ربي يتولاها ان شاء الله، ربي يتولاها، ربي يتولاها ان شاء الله رمضان.